الأم منبع الرحمة، الأم منبع العطاء، الأم منبع الخير. ولذلك الله عز وجل أعطاها هذه المنزلة التي لا تضاهى. مو تقول له أسمع، تقول له أنا عندي أبوين. السؤال الفرع الثاني من السؤال شنو؟ لما قالها برهما واجب، قالت يا رسول الله من أبر أولا؟ ياهو الأهم. قالها بري أمك، ثم قالها بري أمك، ثم قالها بري أمك، بالرابعة قال بري أباك.